السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا مشروع ال IDE لملفات ال C++. طبعا ال IDEs المعروفة عندنا مايكروسوفت فيجوال ستوديو، عندنا ال VS Code، والمشروع اللي سويته تقدر تقول انه اقرب لل VS Code. خلينا ننتقل على المشروع ونفتح البرنامج. زي ما شايفين هذا هو البرنامج، نفتحه. واجهة بسيطة. عندنا هنا خيارات الفايل متعلق بالفايلز، مثلا زي الفايلز اللي عندنا، والإيديت متعلق بالكود، والفيو عندنا التيرمينال زي ما شايفين. أول شيء مثلا لو نبغى نفتح ملف جديد، زي ما شايفين عندنا كود افتراضي حينفتح، وعندنا الملف ينفتح عندنا. طبعا ما هو سيف لأنه ملف جديد حرفيا. مثلا لو أجي أبغى أسوي open وأفتح ملف مثلا زي التست، زي ما شايفين ينفتح عندنا، ونفتح مثلا ملف ثاني. طبعا يمدينا نستعمل الاختصارات كنترول او، مثلا نجي نكتب نسوي كنترول او ونفتح مثلا تيست 1، زي ما شايفين ينفتح عندنا. زي ما شايفين هذه هي الملفات المفتوحة عندي حاليا. لو انتقل مثلا على الملف اللي فتحته جديد واجي اكتب مثلا اسوي السيف على طول كنترول اس، او نجي نسوي من هنا نسوي السيف، وزي ما شايفين حينفتح عندنا، وحن مثلا احفظه في هذا المكان، اسميه مثلا نيو فايل، واسوي تمام. زي ما شايفين الملف انحفظ عندنا في المكان اللي احنا نبغاه. لو انتقل مثلا على ملف التست، الملف المفتوح عندنا حاليا، واجي اكتب فيه مثلا int age، برنامج بسيط، نكتب مثلا cout enter your age، نسوي كذا. بس لو نحط هنا new line يكون افضل، ونكتب هنا cn واكتب age، ندخل الage في هذا المتغير، ونكتب cout نطبع، ونجي نكتب من الage end line. ممتاز. ونجي نبغى طبعا الملف ما هو سيف، نسوي مثلا كنترول اس ونحفظه ونسوي له compile. زي ما شايفين حيصير compile، ننتظر ثواني. ممتاز. في التيرمينال، طبعا التيرمينال بس خليته مكان زي الفيدباك، بس حيعطينا هل هو صار له compile بنجاح، او اذا كان في ايرور حيعطينا في التيرمينال. ممتاز، صار ملف نجح معنا الكومبايل. نجي نسوي له رن وحيشتغل معنا البرنامج. مثلا نكتب كذا زي ما شايفين. اوكي، خلينا نسوي تعديل بسيط هنا على السريع، بدل الاند لاين نسوي كذا. طيب لو نسوي رن على طول يصير كومبايل اول ويشتغل على طول. حلو، ممتاز. نسوي مثلا كذا. زي ما شايفين صار عندنا البرنامج افضل. طيب اوكي، عدلنا الكود، سوينا اللي احنا نبغاه. اقدر اسوي كنترول دبليو، نسوي ايش اكزit من الملف، او نسوي كلوز على الملف. طبعا اذا ما كان محفوظ، مثلا لو نجي نغير الكود اللي هنا هيقول لي نوت سيف. لو ابغى اسوي له كلوز على هذا الملف، لو بطلع من هذا الملف يعطينا انذار يقول لي يا حبيبي احفظ الملف اول. طب اذا سويت نو راح يروح الملف. زي ما شايفين ما حفظت الملف. لو ارجع افتح من جديد، التعديل اللي سويته ما صار عشان سويت له كلوز بدون حفظ. لو اجي اسوي مثلا حفظ، لو اجي اسوي كلوز دحين من جديد، كنترول دبليو، اجي اقول له يا حبيبي احفظ لي هو، وقفل الملف، نفتحه من جديد نتاكد. اوكي ممتاز، التعديل اللي سويناه جاء. كذا عندنا الفايل. نروح على الايديت، مثلا عندنا اندو ريدو، اللي يعرف اللي هو هذا هو عباره عن ريتش تكست بوكس كنترول. عنده اندو ريدو خاص فيه شغال يعني، لكن مع الاسف وانا قاعد اسوي المشروع الشيء الجاهز اللي هو الاندو ريدو ما زبط معايا، فانجبرت اني اكتب الاندو ريدو من جديد. فمثلا لو اجي اكتب مثلا سي اوت، نسوي كذا hello world. تمام، خلينا على هذا نخليني كذا. اسوي كنترول زد زد زي ما انتم شايفين، كنترول واي واي. فصراحة وانا قاعد اسوي الاندو ريدو كان شيء ممتع، ما كان سهل صراحة، لكن بعد ما سويته حسيت بانجاز كبير. ممتاز. عندنا الاندو ريدو كوبي بيست. طبعا البيست كان فيه مشاكل، ما يعني لانه الريتش تكست بوكس هذا عنده اكواد جاهزة يمديني استعمل فيه البيست وهذا كله، لكن انجبرت اني اعيد كتابة هذه الاكواد لانه ما هو مترابط مع الكنترولز الباقيين. فعندنا الكومبايل والرن وكل شيء شفناه. نقدر نقفل التيرمينال من تحت هنا، او كنترول تي افتح واقفله.
طبعا المشروع يشتغل فول سكرين او ويندو صغير زي ما شايفين. بشكل عام هذا هو المشروع. ابغى انتقل لشرح الاكواد، لكن اعرف انه حيكون شيء اي احد يشرح لي كود انا ما افهم، اي احد يفتح الكود يقعد يشرح انا ما افهم. فكتسهيل لاي احد يبغى يشوف الكود مستقبلا او يبغى يسوي مشروع IDE بنفسه، ابغى اشرح الفكرة العامة للIDE. عشان كذا خلينا ننتقل للعرض الموجود عندنا. ممتاز، جهزت عرض بسيط ان شاء الله انه يكون مفهوم. طيب بشكل عام عندنا الIDE وعندنا ملفات C++ موجودة عندنا. مثلا عندنا المشروع الIDE. أول خطوة إننا نجي نكتب الكود في المشروع أو التطبيق اللي عندنا. مثلا ملف التست، حلو، أو أبغى أفتح ملف جديد. طبعا أقدر أكتب الكود كسترينج، أوكي ممتاز. لكن إذا خليته سترينج هنا حيصير عندنا مشكلة، إنه الأكواد المستقبلية المتعلقة بالفايل مجبور نكتبه في الفورم. مثلا خلينا ننتقل على الكود اللي هنا، نجي عند الفورم. ممتاز، مثلا لو خزناه في كسترينج هنا مجبور نكتب الكود كله في الفورم. طبعا هذا حيصير عندنا شيء اسمه سباجيتي كود، وحيكون الكود ملخبط، وهذا حيصعب علينا مستقبلا اننا نطور المشروع. فهذا شيء غلط. فالافضل اننا نمثل كل ملف كأوبجكت. حلو، فبما اننا مثلناه كأوبجكت نسوي له كلاس خاص. زي ما شايفين انا سويت هنا كلاس ل C++ فايل. طبعا خزنت فيه الفايل باث، وخزنت فيه الكونتنت اللي هو الكود، واشياء ثانية اضافية. مثلا لو اجي زي ما سوينا اول خطوة، سوينا ملف جديد، سوينا اوبجكت نيو فايل. اوكي، لسه هنا ما في شيء محفوظ. هذا عند البرنامج عندنا دحين حاليا عنده اوبجكت من نوع C++ فايل. ممتاز. وابغى مثلا افتح التست زي ما فتحنا تست وتست 1، نفتحهم ونسوي اوبجكت لكل ملف نحن فتحنا. عندنا مثلا تست وتست 1. دحين هذول عبارة عن اوبجكتس فيهم معلومات الفايل والكونتنت وكل شيء. مثلا دحين انا بقفل الIDE وخلاص بحفظ الكود اللي سويت، عدلت فيهم وسويت فيهم كل شيء، وبحفظ ملف النيو فايل. وقتها هنا استعمل مثلا ميثود سويته في السي بلس بلس في كلاس الفايلز هنا، واجي اسوي سيف. وقتها حينحفظ عندي الملف. مثلا لو ننتقل عند الاكواد ونشوف مثلا في كلاس السي بلس بلس كان عندنا اوبجكت نيو فايل، ابى اخزنه حرفيا بس انادي هذا الميثود وخلاص الملف حينحفظ عندنا زي ما شايفين. فكذا صار التعامل مع الأكواد ممتاز وسهل جدا. طيب مثلا خلصنا من هذا الملف، وخلنا نروح لملف التست. مثلا ملف التست فتحنا ملف التست من عند كملف من هنا وسوينا له اوبجكت في البرنامج، وطبعا هذا الكود حيجينا هنا كاوبجكت. ممتاز. كتبنا هنا كود جديد زي ما شايفين، الكود ما هو كالكود الموجود عندنا كملف فيتغير، فهنا حيصير نوت سيف. ممتاز. عشان اجي اخلي الكود زي اللي موجود هنا عشان يكون شغلنا مظبوط، اسوي انادي ملف السيف من جديد، انادي ميثود السيف من جديد زي ما شايفين عندنا هنا نناديه، وحيصير الكونتنت الموجود هنا نفس الكونتنت اللي هنا. خلاص يصير عندنا كده مظبوط، ويمديني اقفل الملف مستقبلا. خلاص كده مظبوط وضعي. طيب خلينا نقول مثلا عندنا ملف النيو فايل وكتبت فيه اكواد انا ابغاه، وابغى حاليا ابغى اشغل هذا الملف. طبعا عشان اشغله لازم اسوي كومبايل، بعدها اشغل البرنامج. طيب هنا في ملحوظه واللي هو المشروع اللي انا سويته، دقيقه، المشروع اللي انا سويته ما في له كومبايلر داخله، فحرفيا البرنامج اللي سويته يتواصل مع كومبايلر موجود، يتواصل معه وبعدها يسوي لنا ملف ال exe وكذا تمام. طيب عشان اتواصل مع الكومبايلر انا ايش سويت؟ خلينا ننتقل على الاكواد ونشوف. سويت طبعا اقدر اسوي كله في الفورم، ملفات الفورم اللي هنا عندي، لكن زي ما تعرفوا حيصير سباجيتي كود، حيصير الموضوع صعب. عشان كذا سويت كلاس خاص يتواصل مع الكومبايلر. زي ما شايفين هنا سويت كلاس عبارة عن كلاس استاتيك يتواصل مع الكومبايلر. في له ميثود واحد مهم، باقي تمام. عندنا ميثود الكومبايل
هو هذا اللي يتواصل مع الكومبايلر الموجود في الكمبيوتر، واللي هو الكومبايلر من جي دبليو اللي هو طبعا في شروحات كثيرة في يوتيوب تشرح طريقة تركيب هذا الكومبايلر. اي احد مثلا كتب كود على الفي اس كود اوكي حيعرف هذا الطريقة بالكامل، حيعرفها. واذا انت ما تعرف هذا الشيء انه يكون في كومبايلر خارج الاي دي اي وزي كذا، لانه الاي دي اي واللي حق المايكروسوفت فيجوال ستوديو عنده كومبايلر خاص يجيك جاهز، يعني ما يحتاج تحمل شيء خارجي. لكن اذا بتسوي كود على الفي اس كود مجبور تحمل كومبايلر خارجي. طبعا اذا ما تعرف هذا الاشياء لا تخاف، الموضوع سهل جدا، شيء تافه جدا. تحمل حرفيا كومبايلر خارجي وتيجي الكود يشتغل على هذا الكومبايلر. طيب حملنا الكومبايلر وحطيناه في الانفايرمنت، كل شيء تمام، اشياء سهلة جدا. الحين نيجي عند الكود ونيجي نخلي الملف هذا نرسله على الكومبايلر حيشغله. ممتاز. عشان اسوي هذا الكود سويت كلاس كومبايلر وكتبت فيه هذا الميثود. حرفيا الاستاذ محمد ابو هدهود شرح لنا البروسيس، شرح لنا فين راح هنا البروسيس. شيء بسيط جدا حرفيا. هنا طريقة، هنا كله زي خريطة كيف تسوي البروسيس هذا. بعد ما سوينا الخريطة نسوي كذا كذا كذا، نحط اسم الملف، نحط أشياء تتعلمها في دقائق، ما هي أشياء صعبة. وبعدين نشغله كبروسيس وشغلنا زي ما شايفين، شغلنا الكومبايلر هنا شغلناه، وحيرجعنا نتائج، يا إنه حيعطينا أخطاء إنه البرنامج ما هو شغال، أو حيعطينا إنه نجح. أشياء بسيطة هذه. أوكي أنا بس قاعد أوريكم الكود على أساس أي أحد يبي يشوف الأكواد اوكي مع الشرح يقول اوكي هذا المكان، هذا الكود كان كذا يسوي، هذا الكود حيسوي كذا، افضل من انه ايش تشوف الاكواد بدون ما انت فاهم ايش اللي قاعد يصير. ممتاز. شرحنا موضوع الكومبايلر، خلينا نروح للعرض. خلاص يتواصلنا مع الكومبايلر عن طريق الكلاس كومبايلر. ممتاز. فصار عندنا ملف موجود ك exe. خلينا نقول عندنا 3 ملفات مفتوحة، نيو فايل وملفات ثانية. دحين أنا أبغى أشغل ال exe. عندنا ال IDE أبغى أسوي run أوكي، وأبغى أشغل هذا الملف الموجود عندنا. مو منطقي إني أجي أكتب كود وفانكشن، أجي أقول مثلا أنا بفتح النيو فايل، أروح أشوف الملفات الموجودة هل الاسم مطابق وأرجع أشغله. يعني أنا كذا حرفيا سويت فانكشن ما له أي داعي. والطريقة الأفضل إني أربط كل ملف exe مع الملف الموجود عندي. طيب أوكي نقدر نربطه بكل سهولة، مثلا كاستراكشر أو أي شيء، نجي نكتب الفايل باث والفايل نيم وزي كذا خلاص. لكن الأفضل إني أخليه ككلاس. أوكي أخليه ككلاس وأكتب فيه ميثود مستقبلا، أكتب فيه ميثود جوة الكومبايل، زي مثلا run إني أبغى أشغله. مثلا أجي أكتب object، خلينا نسوي كذا، أسوي object وأسوي run. طيب خلينا الحين نشوف إيش هو اللي قاعد أقوله ككود. طيب عندنا ملف C++، هذا أوكي فاهمينه. أوكي عندنا بعدين كلاس للcompiled فايل. ممتاز. compiled فايل اللي هو ال exe. هذا الأوبجكت يمثل الملف الموجود عندنا، الملف الموجود هنا، الأوبجكت اللي سويناه قبل شوية واللي هو من الكلاس هذا يمثل الملف. عندنا طبعا properties. في المستقبل مثلا ننجبر إن نضيف properties ثانية، فالأفضل نكتب هذا كله في كلاس. حلو. وعندنا مثل الرن. حرفيا صار لو نبغى نشغل الملف نسوي إيش؟ اسم الملف دوت رن، بوم اشتغل معانا. طيب اوكي دحين احنا سوينا كلاس compiled فايل، مزبوط. صار لكل ملف صار عندنا compiled فايل. طيب ايش اللي يربطه؟ ايش خلى الاوبجكت هذا اقدر اوصل للاوبجكت هذا؟ مو معقول اني اسوي فانكشن اخلي
اسم الاوبجكت هذا يساوي اوبجكت هذا وقتها تمام شغل. لا جنون. ايش اسوي؟ المفروض اني داخل كلاس السي بلس بلس فايل اجي اكتب انه عنده property. هذا الكلاس سي بلس بلس فايل عنده property حق الكومبايلد فايل. طبعا هذا حيكون ريفرنس. المهم فهنا سوينا كونسبت في ال OOP واللي هو الكومبوزيشن، انه يكون اوبجكت السي بلس بلس معتمد على اوبجكت ثاني واللي هو الكومبايلد فايل. ممتاز. كذا ايش صار عندنا؟ مثلا لو ابغى اشغل مثلا نيو فايل، ايش اسوي؟ اكتب نيو فايل دوت كومبايلد فايل دوت رن، بوم اشتغل معانا. فايش صار كذا؟ حرفيا ممكن فانكشنز كثيرة استغنينا عن استخدام فانكشنز كثيرة وحتبطئ البرنامج. كذا صار عندنا برنامج سريع وممتاز. فخلاص كذا اعتقد انه اي احد لو يخش ويشوف الاكواد الموجودة هنا ما حيقول ايش الموجود ويقعد يشوف كود. لا اعتقد انه كذا صار مفهوم. عندنا كلاس للسي بلس بلس فايل والكومبايلد فايل، ممتاز. وعندنا كلاس للكومبايلر، طبعا هذا عشان يتواصل مع الكومبايلر موجود في الكومبايلر اللي موجود عندنا في هنا اللي حملناه. وعندنا جلوبال اللي هو وانا قاعد اسوي المشروع في اشياء احتاجها في اكثر من مكان احطهم هنا. شيء بسيط هذا. عندنا شيء اضافي واللي هو لما اكتب الكود انه يتلون. مثلا خلينا نشغل البرنامج على السريع الحين واجي اكتب اسوي نيو فايل مثلا. زي ما شايفين الكود ملون، الانكلود بهذا اللون، السترينج بهذا اللون، الكلمات المهمة زي اليوزنج والنيم سبيس والانت والبوليان مثلا زي ما شايفين الوان. طبعا كل ما انا اكتب كود مثلا اكتب هلو ما حيلون، لو اكتب مثلا اف حيكون بهذا اللون زي ما شايفين زي كذا. طيب هل الريتش تكست بوكس كنترول هذا يسوي هذا الشغل؟ لا طبعا ما حيلون لك التكست اللي موجود. لازم ايش تسوي؟ تكتب طريقة التلوين من الصفر. استعملت داتا ستراكشر اللي هو ريجكس او شيء زي كذا، والله اني ناسي. ريجكس فاشياء بسيطة ما اشياء معقدة. لكن فايش صار؟ فصار لازم الون الكود كله من الصفر. وصارت عندي مشكلة انه لما يكون الكود مثلا خلينا نقول 200 سطر. عندنا كود من 200 سطر قليل، حتى عندنا كود بآلاف السطور. مو معقول اني كل ما اكتب كلمة اجي اكتب مثلا انت اجي الون من البداية الى النهاية. هذول عندي ملونين اصلا. فايش صار؟ مجبور اني ايش اسوي؟ اي سطر انا اكتب فيه، مثلا نحن حاليا في هذا السطر مثلا اكتب انت بوليان مثلا. السطر اللي انا موجود فيه حاليا هو الوحيد اللي يتلون والسطور الباقية زي ما هي. فكذا كذا حلينا مشكلة انه كل ما اكتب حرف حرفيا لازم نلون كل حرف اكتبه في نفس السطر هذا هو السطر اللي حيتلون. وكذا حلينا مشكلة انه يكون يعلق معانا البرنامج. هذا هو اكبر مشكلة، وكانت مشكلة صراحة صعبة. وبعد ما حليتها حسيت بفخر صراحة. خلينا نشوف الكود اللي موجود على الفورم. طبعا هنا في اغلاط اني كتبت اكواد كثيرة. هنا المفروض اسوي كلاس اكثر واضبط الكود اكثر. وكمان المفروض كنت لكل كنترول اسوي كنترول خاص لهذا المشروع، لكن لسه ما وصلت لذاك المستوى. زي ما قلت لك وانا في كورس 16. مثلا لو ننتقل لاكواد الاندو والريدو، مثلا لو اروح البutton ممتاز. نحن هنا اصلا مثلا زي ما شايفين بutton الاندو وبutton الريدو. البutton اللي هو هذا اندو والريدو زي ما شايفين كتبت كودهم من الصفر. الريتش تكست بوكس هذا عنده اندو وريدو، لكن لما استعمله ما حيكون مترابط مع الكنترولز زي النوت سيف، وكمان حيكون عندي مشكلة في التلوين. فاضطريت اني اكتب كودهم من الصفر، وما صرت اعتمد على الكود الموجود جاهز في الريتش تكست بوكس. ونفس الكلام صار عندي في البيست والكوبي والكت. طبعا هنا زي ما شايفين هذا هو الكود الجاهز اللي اقصده، ريتش تكست بوكس وكت.
rich text box وكوبي، خلاص هذا كود جاهز مكتوب وجاهز. لكن في البيست صار عندي مشاكل، فاضطريت اني اكتب الكود من الصفر. طبعا انا قاعد اشرح الكود، اذا اي احد يبغى يشوف الكود يكون عنده نظرة عامة، واي احد يبغى يكتب او يسوي برنامج IDE فيكون عنده دحين اعتقد عنده خلفية جيدة مرة ايش الخطوات اللي يسويه، وحللنا المشروع كذا تقريبا. طيب في شيء اخير باقي اني اشرحه، واللي هي ميزة في المشروع هذا، واللي هو الطريقة كيف انه هذا المشروع يعرف مكان او الباث حق الكومبايلر. طيب زي ما نحن ثبتنا الكومبايلر في هذا المكان، واللي هو في الانفايرمنت فايربل في هذا المكان، زي ما شايفين هذا هو الكومبايلر. تمام. طيب اول شيء خلينا نحذف هذا الملف، نحذفه بالكامل. ممتاز. خلينا نقفل البرنامج، نسوي نو، ما بحفظ اي شيء، واجي افتح البرنامج من جديد. زي ما انتم شايفين حيعطيني اشارة حمراء على زر الكومبايل. لو اضغط هنا حيفتح لي ويندو او حيفتح لي فورم مكتوب فيه انه ايش اكتب الباث حق الكومبايلر. طيب لو اجي طبعا هذا هو باث الكومبايلر، ينفع اني اكتبه على طول، او دقيقة، او ينفع اني اكتب اسوي براوز واروح مكانه هنا في السي، هذا هو. بعد اروح البن وابحث عن الجي بلس بلس، لكن انا ماني شايفه. جي بلس بلس فين راح؟ ممتاز، هذا هو جي بلس بلس. اضغط عليه كذا مرتين ينكتب الباث. لو اسوي تشيك هيعطيني احمر انه وضعي تمام. مثلا لو اخترنا شيء ثاني، مثلا اخترنا هذا الشيء، سوينا له تشيك، زي ما شايفين هذا ما هو باث الكومبايلر. طبعا خلينا نحذف هنا هذا كله. مثلا نحن خلينا الكومبايلر في الانفايرمنت فايربل، فالمفروض خلينا البرنامج عنده ميزة يقدر يحدد الباث حق الكومبايلر بشكل اوتوماتيكي. خلينا نقول مثلا لو نضغط على find، زي ما شايفين على طول بحث في الانفايرمنت هنا، فبحث في هذا المكان بالضبط. تقريبا هذول في عندنا 10 باث، بحث من بينهم ولقى لنا ولقى لنا الجي بلس بلس. فبهذه الطريقة نسوي find او نسوي براوز اذا نحن ما خليناه في هذا المكان بالضبط. نسوي براوز وندور عنه ونضغطه وخلاص يصير عندنا ايش موجود. سويت find. طبعا هنا كتب زي الكويك نوت او كيف تثبت الكومبايلر. طبعا الافضل انه تشوف مقاطع في اليوتيوب شرحهم افضل ومفصل اكثر. فخلاص سوينا find، راح لقى لنا هو من الانفايرمنت، سوينا تشيك اعطانا بالاخضر، قفل الفورم هذا وخلاص. دحين صار الكومبايلر شغال 100%. لو قفلنا الكومبايلر ورجعنا زي ما شايفين جاء هنا الفولدر هذا والباث حق هذا انحفظ في ملف، فصار خلاص كل ما اشغل البرنامج يصير على طول يعرف انه الباث موجود عنده مسجل، فكل مرة حيشتغل بدون ما حيطلب مني الباث من جديد. فهذه ميزة حلوة ضفتها، فصراحة شيء جيد. وبس نقدر نقول هذا كان المشروع باختصار. شكرا على المشاهدة ووقتكم.